سلام البنات، واش راكم؟ ça va؟ لاباس؟ نتمنى تكونوا كامل بخير وبصحه جيده. مرحبا بكم في القناه. يلا يا الفحلات، راح ندير لكم غرايف خفيفة ولا البغرير. احنا في عنابه نقولوا له غرايف خفيفة بنات، معين مليان ثقوب. شوفوا البنات كيف ما جاني مليح، راح ديريه في ثواني، يجيك الضيف على غفلة، مش راح تحيري خلاه، ولا مع قهوة العصر تفرحي بها عائلتك. اروحوا تشوفوا معايا المقادير. انا البنات عندي 3 كيسان تاع سميد، انا الكاس اللي كيلت به 220 ملل، لها مغرف تاع خميره تاع ماكله ومغرف سكر ومغرف صغيرة تاع ملح. ونحطوا زوز خميره تاع كاطو ونخلطوا المنواشف كل مع بعضهم، ونزيدوا عليها 4 كيسان تاع ماء اللي كيلت بهم السميد. البنات نكيلو بهم 4 كيسان ماء، تما 3 كيسان سميد و4 كيسان ماء. ساهل ماهل، في دقيقة ديرها وطيباها وتزهي عائلتك وتشربوا قهوة عصر بحاجة حلوة على الكيف. هنا البنات راني قاعدة نباتي فيها بال bras mixeur، راح نقعد نباتي حتى تولي العجينة معاك بيضة باه تروحي تطيبي. هنا البنات شفتي ما تكملي تباتي ما تبيض معاك العجينة تروحي تطيبي، ماشي حتى تخليها تخمر parce que فيها خميره تاع كاطو، ماشي حتى تطلب تخليها تخمر ولا حاجة، في دقيقة تم vite fait طول تروحي طيبي. انا البنات اني كملت باتيت وتشوفوا كيما طلعت معايا تهبل بيضة. راح حطيت المقله تاعي وراح نبدا نطيب. دوك تشوفوا البنات كيما تجي معينة، تشوفها كيف ما قاعدة كيما الشهده فارغة تهبل. يما يما شوفوا كيما جاتني مشاهده تهبل. نوضوا البنات ما تقعدوش تكونيكتيو، نوضوا فرحوا عائلتكم بكمية غرايف وكمية او شوية قهوة، وقعدوا قصروا وكونيكتي وشيخي وانتي قاعدة زينة. وش نقول لكم هنا البنات، هاني شوفوا قده كمل قده طيبت، مازلت ما كملت. شوفوا مقادير اقتصادية دارت لي كمية كبيرة. هنا راني قاعد نسمخ فيها بالزبده وراح نديرها بالسكر. هنا البنات كاين اللي يديرها بالزبده والعسل، وحنا نديرها بالزبده والسكر. انا نحبها بالسكر، تجيني تهبل، تجيني مغزغزه هذيك، تجيني بنينه خلاص كيما خفيفة كيما الريشة. راح نروح نسمغ الغرايف تاعي كاملة ونحط قهيوه. هنا كانت جاتني ميمتي ربي يحفظها، راح نحط قهيوه ونقعد نتونس انا وميمتي. هيا البنات نوضوا وقولوا لي est-ce que درتوها نتوما ولا لا، وان شاء الله تكونوا درتوها وتكتبوا لي في ال commentaire وتقولوا لي كيف ما جاتكم. ان شاء الله تجيكم مملاحه كيما تاعي. شوفوا كيف ما راح ديري كمية كبيرة تاكلي وتوكلي وديري وتدي دعاوي الخير. هنا البنات اني سمختها وكملت وحطيت لها السكر وقاعدة نقطع فيها وراح نقدمها لكم تشوفوا كيف ما راح تجي من الاخر. لهنا البنات كملت معاكم الغرايف تاعي، وما تنساوش تشتركوا في القناة وديروا لي j'aime و commentaire مليح كيفكم، وتابعوني ديما وصفات مع cuisine ام امير غير جديد. مع السلامة.